أنت تذكرين؟ ما زلت دون شك تذكرين كل شيء. كيف كنت أقف ملتصقا بالجدار وأنت تزرعين الغرفة مضطربة وتقذفين في وجهي كلمات لاذعة. كنت تقولين أن لنا أن نفترق، وإن حياتي الطائشة قد أضنتك، وأن لك أن تبدأي حياة الجد. أما أنا فمقدر علي أن أتابع الانزلاق نحو الهاوية. حبيبتي، أنت لم تحبيني ولم تدري أنني في زحمة الناس كنت كفرس منهكة تتصبب عرقا ولا يزال فارسها الجسور ينغزها بمهمازيه. لم تدري أنني في لجة الدخان المطبق في تيار الحياة التي بعثرتها العاصفة أتمزق من العذاب لأنني لا أعرف، لا أعرف إلى أين يحملنا القدر. وجها لوجه، الوجه لا يرى، الضخم لا يرى إلا عن بعد. وعندما تغور صفحة البحر تصبح السفينة في حالة تستدر الدمع. أرضنا السفينة، أرضنا السفينة، ولكن إنسانا ما فجأة وجه الدفة مباشرة بكل عظمة إلى قلب العواصف والأنواء من أجل حياة جديدة ومجد جديد. من منا على ظهر السفينة لم يقع ولم يتقيأ ولم يشتم؟ إنهم قلة ذو النفوس المجربة، أولئك الذين ظلوا في الدوامة الصامدين. أما أنا فقد كنت صاحيا للأمر، ولذا هبطت على إيقاع الصخب الوحشي إلى عنبر السفينة كي لا أرى القيء، وكان عنبري الخمارة الروسية، وانحنيت فوق الكأس كي أتلف نفسي في وطيس السكر دون أن أتألم على أحد. لقد أضنيتك وعيناك المتعبتان مفعمتان بالوحشة، لأنني كنت أمام عينيك أبذر نفسي في المشاجرات، ولكنك لم تدري أنني في لجة الدخان المطبق وفي تيار الحياة التي بعثرتها العاصفة أحترق من العذاب لأنني لا أعرف إلى أين يحملنا القدر. لا أعرف.